السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو جديدة اللي غنشارك معكم فيها les nems بال crevettes، كيجيو رائعين صراحه. champignons ال crevettes كيجيو مقرمشين ورائعين، الحشوه كتجي معلكه كما كتلاحظوا معايا من الداخل. المهم بقاو معايا في الفيديو حتى الاخير باش تشاهدوا المقادير وطريقه التحضير. عندي هنا الشامبينيون اللي رقدته في الماء طايب، غنزيد عليه ربع حامض مصير، حامضه صغيرة ربع ديالها مصير، معلقه كبيرة ديال القزبر معدنوس، معلقه صغيرة عامرة ديال التحميره، نص معلقه ديال سكينجبير، معلقه صغيرة ديال الملحة، راس معلقه ديال الابزار، واللي كيبغي الهريسه يضيفها، اللي بغاوهم حارين شوية يضيف شوية الهريسه. كنزيد هنا معلقه صغيرة ديال العطريه ديال الحوت، قطرات من صوص الصوجه، عصير نصف حامضه، جوج دروس ديال الثومه، وكنطحنو كل جيدا. كما كتلاحظوا معايا بعد ما طحناه كناخذوا مقلاة كنديروا فيها طريف ديال الزبدة، قليل من الزيت البلدية، صافي، وكنضيفوا عليهم ديك الشرموله ديالنا مع الشامبينيون. وغادي نخليو كلشي كيتشحر مزيان. صافي بعد ما تشحرت لينا الشرموله ديالنا والشامبينيون كنضيفوا عليهم الشعرية الصينية بعد ما هي درتها في الماء طايب. وفي هاد الاثناء كنضيفوا معها les crevettes، كنديروهم من الاخرين حيت هما دغيا كيطيبوا، ما خصهمش يطيبوا بزاف. صافي كنبقاو نحركوا الكل جيدا حتى كيتشرب لينا ديك ال vermicelle ويطيب لينا شوية هذاك الكروفيت، وكنزيدو هنا قليل من الفرماج احمر. صافي وكنحركوه مزيان وكنحطوه على جنب حتى كتبرد لينا الحشو. هنا بعد ما بردت لينا الحشو كناخذوا الورقة ديال البسطيله. انا كناخذ هاد الورقة الصغيرة كندهنها بالقليل من الزيت الرومية اللي كتكون فيها شوية ديال التحميره. صافي كنوضعوا الحشو ديالنا وكنبداو نطويو الورقة وكنلويوها. صافي كندهنوا الاطراف بقليل من الدقيق مخلط مع شوية الماء باش كتلصق لينا العجين، عفوا باش كتلصق لنا الورقة مع بعضياتها. صافي الشكل ديالها كيجي على هذا الشكل. مباشرة كنحطهم في اللاطه. غنصاوب معكم وحده اخرى. صافي بعد ما كملتهم كاملين دابا كندهنهم بالزيت. في هاد الاثناء انا شعلت على الفران سخن، غادي نقص منه درجه حرارة 200 غير من التحت حتى نحس بهم طابوا ليا من التحت، وصافي نشعل عليهم يتحمروا شوية من الفوق ونخرجوهم. هما les nems ديالنا بعد ما طابوا من في الفران. صافي دابا غنقدموهم في طبق التقديم. هذا هو الشكل ديال les nems ديالنا بعد ما طابوا، كيجيو على هذا الشكل. صراحة كيجيو رائعين وكيجيو مقرمشين، والحشوه كتجي لذيذة بزاف البنات، واللي ما تيبغيش الفرماج ما يضيفوش. نقطع معكم وحده وسمعوا القرمشه كي جات من الوسط. كنتمنى تكون عجبتكم هذه الوصفة اللي شاركت معكم اليوم. ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والاشتراكات. اللي مازال مشترك في القناة تدخلوا مرحبا بكم، اشتركوا وفعلوا زر الجرس.